ايتم؟ في ايه ايتم؟ عرفت اللي حصل؟ اللي حصل خبطيني يا اختي. قولي ازيك؟ عامله ايه؟ ولا مش ماليه عينك؟ ازيك يا عمتي؟ كده حاف من غير بوس ولا حضن ولا اي حاجه؟ بقول لك ياما ادخلي انت اوضتك دلوقتي. تعالي معايا ايتم تعالي. ايه؟ قلقتيني. ايه اللي حصل؟ سامح في مصحة بيتعالج. سامح في مصحة بيتعالج؟ ومين اللي قالك؟ انا عايز اعرف مين اللي وداه. عادي يعني ممكن يكون راح من نفسه. يا احمد ده هيروح من نفسه ازاي؟ انا خايفة يكون في حد وراه. ولا يهمك، حتى لو مليون واحد وراه احنا قده. انا خايفة قوي يكون بيفكر ينتقم مننا. فكر ينتقم؟ ده قبل ما يفكر في كده هكون طلعت روحه. فاهمة؟ تعالي اجيب لك تشربيه. مش عايزة حاجة. تعالي بس. حلاوة، ابني بقى خط الصعيد بقى قتال قتلة. لا لا لا، لسوء الظن ده ما يمكن بقى حد مهم في الحكومة. لا ابني بيشتغل مع الحكومة. عارفاه ابني أنا. مساء الخير. مساء النور. احمد بيه موجود؟ انتظارك، اتفضل في الجنينه. ازاي؟ اهلا. عامل ايه؟ الحمد لله. انا احمد فين؟ جو. وده ايه اللي جايبه الساعه دي؟ اقعدوا اتكلموا انت واحمد بطريقه اهدى من كده، انتوا اكتر من الاخوات. كنا عايز. دلوقتي ما بقانيش خلاص. كنت غبي انا قوي. صح؟ انا عارف ان انا كنت غبي. بس معلش. كل واحد بيدفع ثمن غلطته. كنت بتدوس عليا في وسط الناس وتقل مني واسكت. اقول يا واد ده عيب، ده اخوك. ايه المشكلة يعني؟ السكينة سرقاه، يعلي صوته عليك، يقول أي حاجة، بس في الآخر أخوك. اسكت. عشرة العمر والصحوبية والإخوات. كنت بسكت عشان حاجة واحدة بس، عشان اللي بقولهولك وعشان حاجات كتير قوي. بس أنا عارف إن عمر ما هتحس بحاجة. عارف ليه؟ عشان أنت مش بتحس غير بنفسك بس، أحمد وبس. مالكوا يا ولاد؟ على فكرة أنا كنت عايزك. مش أنت السبب إن أنا أحمد بين إخوات؟ أنت السبب. فاكرة ما أمي ماتت وكنت بتيجي تأكليني وتاخديني من بيتنا عشان ما أقعدش لوحدي، عشان تبقيتيني عندك نايمين على سرير أحمد؟ فاكرة؟ فاكرة أما كنت بتاخديني من الحارة وتجري ورايا تضربيني؟ كنت بتخافي على حالي؟ أمي نفسها لو كانت عايشة ما كانتش هتعمل معايا زي ما أنت كنت بتعملي. طب أمال في إيه؟ في إني خايف عليه أو عليكي. لا مش هتاكلني بالكلمتين دول. بالعكس انا مش باكلك بالكلمتين دول. سيدة انت اطيب قلب انا قابلته في حياتي. ابنك نفسه ما يعرفش ده، بس انا يمكن عشان حسيته، حسيت حضنك في الوقت اللي ما كانش فيه اي حد بيطبطب عليا كنت لوحدي. عشان كده كل مطلوب منك تعقل ابنك وتخلي بالك منه. عادل مش طابع. كنت هعمل كده من غير ما تقول. انا اسف غبي.